أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، ونعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، واحفظني بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس،
شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك
وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم عالم الغيب والشهادة، فاطر السماوات والأرض، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت. أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله. يقولها 100 مرة. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. يقولها 100 مرة إذا أصبح. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.
اللهم صل وسلم على نبينا محمد. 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 هذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يستغفر الله ويتوب إليه 100 مرة في اليوم. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. وهكذا الدنيا تذهب سريعا، خداعة سريعة الزوال، فلا تغتر بها. يقول الله تعالى: أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. مهما تمتع الإنسان في الدنيا وأكل وشرب ولعب وفعل ما يفعل من شهوات الدنيا، سيأتي اليوم الذي يغادر فيه عن هذه الدنيا، سيأتيه الموت فيقطع كل النعيم. يتمنى عندها أن لو كان استغل هذه الأوقات في ذكر الله وطاعة الله، حتى إذا جاء أحدهم الموت قال: رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا. إذن انتبه. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. هنا يتذكر هذا النعيم الذي عاشه وتمتع به من فراش لين، من طعام لذيذ، من شراب حلو. كل هذا لا يساوي شيئا، ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون، ما استفاد منه شيئا، ما ينفعه إلا عمله صالح. وهذا المثل يذكرنا إذن بسرعة زوال الدنيا. وهكذا الناس، أكثر الناس إنما يدركون هذه الحقيقة بعد فوات الأوان، عندما يبعثون من قبورهم كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. تصبح الدنيا كأنها ذكريات سويعات قضت ومرت. هذا المثل إذن يحثنا على أن نسارع إلى طاعة ربنا جل وعلا، نترك التمتع بالدنيا، لابد أن ندرك حقيقة الدنيا. ستقف بين يدي الله، كيف سيكون حالك في هذا المقام؟ فنسأل الله أن يجعل هذا القيام بين يدي الله يوم القيامة مقام محبة ورضا وشوق ورحمة وأنس بربنا جل وعلا. من خاف الله تعالى في الدنيا وخاف مقامه في الدنيا لم يجمع الله تعالى له خوفين، بل آنسه في ذلك المقام. أما من لم يخف مقام ربي في الدنيا وصر على المعاصي وانغمس في الشهوات، فغدا سيكون قيامه بين يدي الله شديدا مخوفا والعياذ بالله. ولمن خاف مقام ربه جنتان، وقال تعالى: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. وقال تعالى، ختم بهذه الآية قبل ذكر الأحاديث:
وقال تعالى وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. تأمل كيف أن أهل الجنة وهم في الجنة وهم في النعيم المقيم يتذكرون حالهم في الدنيا وكيف كانوا مشفقين خائفين. تأمل قالوا إنا كنا قبل، يعني في الدنيا في أهلنا، في موطن قد يغفل فيه الإنسان إذا جلس مع أهله ربما ينسى الخوف من الله وذكر الله، وربما يأخذه القيل والقال مع أهله، وربما يخرج معهم إلى النزهات ويتمتعون، بل ربما يترك بعض الواجبات ويقع في بعض المحرمات إرضاء لأهله. هذا حال بعض الناس اليوم. لكن انظر إلى أهل الجنة من المؤمنين المتقين يخافون الله تعالى وهم في بيوتهم بين أهليهم. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين. والشفقة هي شدة الخوف الذي يكون برقة القلب. في أهلنا مشفقين، ليس معنى هذا أن الإنسان إذا دخل بيته ما يؤانس أهله ولا يضاحكهم ولا يبتسم معهم، لا، المقصود أن الإنسان يوازن بين هذه التعاملات، ما يكون كل تصرف مع أهله ضحك ولعب وله وتضيع أوقات، لا، نعم تؤانس أهلك تضاحكهم تلاعبهم، لكن في الوقت نفسه الله يقول يا الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، فتعلمهم تؤدبهم تذكرهم بالله تخوفهم بالله. قال الله تعالى عن إسماعيل عليه الصلاة والسلام وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة، تأمرهم بالصلاة. إذن إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين، هذا في إشارة إلى أن هذا المقام يلازم العبد في كل أحواله حتى إذا كان مع أهله. وهكذا كان النبي صلى الله عليه وسلم، حتى يعني ضحكه كان تبسما من هيمنة الخوف عليه والتخشع، لا يمنع هذا من الضحك لكن يكون ممزوجا بهذا. كان ضحكه تبسما صلى الله عليه وسلم. فهذا اجتماع هذه المقامات يورث العبد سمتا وخشوعا وسكينة ووقارا.